تموت. أنا ما بدي إياها تموت، وأنت كمان رح تموتي؟ ما حدا رح يموت حبيبي، هاي الحرب رح تخلص وكلياتنا رح نرتاح. تعال. نحن رايحين اليوم المساء، لازم نلتقي فيه ومرافقه بالجامعة، رح يأمننا تاكسي على بيروت. كان بدي استنى جوزي يرجع من شان خبرك، بس اليوم بالليل مسافرين. بحبك. قتلوهم بالكراج. ما فينا نعمل شيء هلا، لازم نستنى لتعتم. بس مدام حليمة ما رح تقدر تستنى. ما لازم تقولي لها شيء، مو لازم تحس بشيء، سمعاني؟ شو صاير برا اليوم يا بنتي؟ العالم اللي برا ما عاد يسوى فرنك. ماما! انتبه عمو يارا عليا! هذا البيت بيتي وما حدا بيطلعني منه، ما حدا، فهمتي؟ يلا روحوا. اتركوني! اتركوني!